أهلا ومرحبا بكم. اليوم أشارككم بعض أفكاري حول انقطاع النفس أثناء النوم والشخير، كلاهما من اضطرابات النوم التي قد تؤثر على جودة النوم والصحة العامة بشكل عام. انقطاع النفس أثناء النوم هو اضطراب نوم خطير يتميز بحدوث انقطاعات متكررة في التنفس أثناء النوم. تحدث هذه الانقطاعات نتيجة ارتخاء عضلات الحلق، مما يؤدي إلى تضييق أو انسداد كامل في مجرى الهواء. يوجد نوعان رئيسيان من انقطاع النفس أثناء النوم، وأولهما انقطاع النفس الانسدادي أثناء النوم، وهو أكثر أنواع انقطاع النفس شيوعاً. يحدث عندما ترتخي عضلات الحلق بشكل مفرط، مما يؤدي إلى انسداد مجرى الهواء، وغالباً ما يؤدي إلى شخير مرتفع، ويرتبط بانخفاض مستويات الأكسجين في الدم. أما النوع الثاني فهو انقطاع النفس المركزي أثناء النوم. هذا النوع أقل شيوعاً، ويحدث عندما يفشل الدماغ في إرسال الإشارات الصحيحة إلى العضلات المسؤولة عن التنفس. قد تشمل أعراض انقطاع النفس أثناء النوم الشخير بصوت عال، والاختناق أو اللهاث بحثاً عن الهواء أثناء النوم، والنعاس المفرط خلال النهار، وصعوبة التركيز، والصداع الصباحي، وتغيرات المزاج. يمكن لبعض تعديلات نمط الحياة أن تساعد في السيطرة على انقطاع التنفس أثناء النوم. يمكن أن تساعد بعض التعديلات في نمط الحياة على التحكم في انقطاع النفس أثناء النوم. في بعض الحالات قد يوصى بإجراء تدخلات جراحية لإزالة الأنسجة الزائدة أو تصحيح المشكلات الهيكلية في الحلق. من المهم الإشارة إلى أنه إذا كنت تشك في إصابتك أو إصابة شخص تعرفه بانقطاع النفس أثناء النوم، أو إذا كان الشخير يؤثر بشكل كبير على جودة الحياة، فمن الضروري استشارة مقدم رعاية صحية أو أخصائي اضطرابات النوم. يمكنهم تشخيص الحالة والتوصية بالعلاجات المناسبة وتقديم الإرشادات اللازمة لإدارة هذه الاضطرابات بشكل فعال. شكرا لكم.